السفرة تجمع الحبايب، وفي أكسينا حبينا نجمع الحبايب في مطبخنا. طبعاً الكل صايم وجاي ويمكن شوي معصب. صدق إنهم طلعوا حرتهم في مطبخنا، بس مطابخنا قوية وتتحمل. فاحت ريحة الأكل وبدأت تهدى النفوس، والكل بدأ يشارك ويضيف لمسة السحرية اللي مكتسبها بالفطرة طبعاً. وقبل الأذان ب5 دقايق الكل ريقه ناشف. تذكر سلطان سؤال مهم: يا جماعة قبل لا تاكلون صايمين ولا زي العام؟ إكسينا عرضها مو زي العام. اشتري مطبخك من عندنا وأجهزتك الكهربائية علينا. يا أخي هذول ما ينمزح معهم.